الوريضات ديالي، بما اننا باقين في الكحه والسعال والزكام، الله يجيب الشفاء للجميع، فضروري ما بغيت نعقم البيت ديالي. قلت علاش لا انني ما نشاركش معاكم هاد الطريقه هذه ديال التعقيم ديال البيت اللي رائعه بكل صراحه. يا ربي ان شاء الله تشفينا وتشفي جميع مرضى المسلمين وترفع علينا هذا الوباء، قادر يا كريم. دائما كنقولها لكم، اجمل واروع حاجه اننا نبداو بها النهار ديالنا ولا نساليو بها النهار ديالنا هو الدعاء الله سبحانه وتعالى اللي كيحفظنا من كل اذى ومن كل شر. بسم الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسميع العليم. كنقول لكم الغزالات ديالي، نقطع الفيديو وهنا راجعه معاكم. كما قلت لكم الوريضات ديالي، بما اننا باقين في زكام وسعال وكحه، ما تخافوش، فضروري ما غنبقى معكم ان شاء الله بالوصفات المعقمه، لا بالنسبه للصحه ديالنا ولا بالنسبه اننا نشموها ولا يعني نعطروا بها البيوت ديالنا او نعقموا بها البيوت ديالنا، شي حاجه اللي هي طبيعيه. كنقول لكم الغزالات ديالي، كاينين جوج ديال الطرق. ضروري ومؤكد انه يكون عندكم زيوت او روح من هاد الاسماء اللي انايا غادي نذكر لكم. يا اما يكون عندكم الزيت ديال الكاليبتيس، كنعرفوا بانه هو معقم ومطهر، يا اما يكون عندكم الزيت ديال السلميه او ديال الزعتر، او يكون عندكم الروح ديال هاد الاسماء اللي انايا ذكرت لكم. كنقول لكم الطريقه الاولى اننا كناخذ واحد الطنجره كنديروا فيها نص لتر ديال الماء. الا كان عندكم زيت ما كنفوتوش 4 حتى 5 ديال القطرات. الا كان عندكم الروح ما كتفوتوش نقطه حتى لجوج ديال النقط في الطنجره ديالكم. كنتمنى انكم تكونوا متبعين معايا. كنديروا واحد الغطاء على الراس ديالنا وكنحاولوا اننا يعني نشموا ديك الزيوت، نطلعوها مع الانف ديالنا هكا باش كيعقم لينا الجهاز التنفسي ديالنا. كنقول لكم ما تفوتوش دقيقه، ما تفوتوش مده ديال 4 ايام حتى ل5 ايام وانتم كديروا هذه الوصفه اللي انا عطيتكم ديال الزيوت. كنقول لكم ضروري ومؤكد انكم ما ديروهاش على الجلده ديال الوجه ديالكم او ديال البشره ديالكم، لان هاد الزيوت او هاد الروح كتكون مجهده فالطريقه الصحيحه السليمه انا راني وريتها لكم. كنتمنى انكم تكونوا متبعين معايا. كنقول لكم بما اننا في وباء، يعني الاسعار ديال هاد الزيوت او هاد الروح كتكون مرتفعه. الا ما كانوش متوفرين عندكم الزيوت فممكن انك ديري هاد الطريقه ديالي اللي حتى هي معقمه الجهاز التنفسي ديالنا ومعقمه حتى البيت ديالنا. كتاخدي القشور ديال البرتقال، ماشي ضروري انك تقطعيهم دوائر، تاخدي غير القشور لا غير. شنو غادي تزيدي عليهم؟ دوائر ديال الحامض بهذا الشكل هذا، كما كتشوفوا. شنو عندي هنايا؟ جوج ديال الوريقات ديال الكاليبتوس اللي انايا غاسلاهم، وغادي نزيد معلقه صغيره ديال اليازير. كنتمنى انكم تكونوا متبعين معايا وتبارطاجيو الوصفه ديالي. كنعرفوا بان اليازير كيفتح لينا الشعب الهوائيه او التنفسيه ديال الجسم ديالنا. معلقه ديال الزعتر، معلقه ديال العرعار، هانتوما كما كتشوفوا. صافي لا غير نزيد واحد نص لتر ديال الماء، غادي نخليه يغلي مزيان ان شاء الله وهنا راجعه معاكم. شوفوا الوريضات ديالي، عريت على الطنجره باش نوريكم الغليان ديال الوصفه ديالنا. فمن الضروري انكم تبقاو مغطين على الطنجره ديالكم باش الزيوت الطياره اللي غادي تعطينا منفعه فاش نشموا البخار ما تمشيش لينا في الهواء. كنقول لكم ممكن انكم تزيدوا على هذه الوصفه هذه الشيح والقرنفل الا كان متواجد عندكم في البيت ديالكم. ما كانش متواجد فالوصفه راه هي كافيه معقمه الجهاز التنفسي ديالنا والبيت ديالنا. كما قلت لكم عطيتكم جوج ديال الطرق وعطيتكم الطريقه اللي هي سليمه وصحيه بالنسبه للزيوت كيفاش تستعملوها. المده يعني من 3 ايام حتى 4 ايام حتى ل5 ايام ما تفوتوهاش، وانتم كتشموا ديك البخار مده ديال دقيقه مع الزيوت.
كنقول لكم بان هاد الوصفه ديال الزيوت كتصلح لينا السيلان عفوا ديال الانف ديالنا، الكحه، كتهدل لينا من الاعصاب. كنقول لكم شوفوا لي الطريقه هانتوما ديال الوصفه ديالنا رائعه. شنو من بعد غادي ديروا؟ غادي تاخذوا واحد الفوطه على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا هانتوما، اللي كديروها على الراس ديالكم وكتغطيوها، وكما قلت لكم كتبقاو واحد المده ديال دقيقه وانتم كتشموا هذا البخار هذا. ومن بعد كتقدروا انكم تعقموا البيت ديالكم، كتقدروا انكم ديروها واحد جوج ديال المرات في النهار. شي حاجه اللي هي رائعه بكل صراحه، وكتعقم لينا البيت ديالنا كما قلت لكم. ما تمشيو فين ان شاء الله وهنا راجعه معكم. شوفوا لي الوريضات ديالي، عطيتكم التعقيم ديال الجهاز التنفسي مع البيت ديالنا. قبل ما نبدا معاكم فانا بغيت نقول لكم يعني اللي ما كيسمعش الصوت بعض المرات كيجي منخفض الصوت ديالي، بعض المرات كيجي طالع، فانا كنبدل المكان، داكشي علاش الصوت كيجي بعض المرات منخفض. الا جا منخفض قربي الهاتف للاذن ديالك هكا باش تقدري تسمعيني مزيان في بعض اللقطات. كنقول لكم هذه حيله من الحيل اللي انا كنديرها في البيت ديالي. الى نتو الصباح ضروري ومؤكد تحلوا النوافذ خصوصا ديال غرفه النوم، تحلوها واحد 5 ديال الدقائق حتى 10. تكون عندكم واحد نص حامضه بهذا الشكل هذا هانتوما اللي تكونوا موجدينها، يعني فاش تنوضوا في الصباح تقطعوها على جوج، او تكون عندكم رشاشه بهذا الشكل هذا اللي تعصروا فيها جوج ديال الحامضات. فاش كنوض كنعقم المخده ديالي اللي انايا كنت ناعسه فيها، والمكان السرير يعني اللي كنت ناعسه فيه، واي مكان كان تواجد حدا الغرفه ديال النوم او خارج الغرفه ديال النوم كنحاول انني نعقمها بالحامض. يعني كتعطي واحد التنقيه للبيت ديالنا، ويعني كتعقم لينا الجهاز حتى هي التنفسي، وكتعطر لينا البيت ديالنا، وكنعرفوا بان الحامض معقم. فهذه حيله من الحيل اللي انا كنبغي يعني نشاركها معكم. او انكم كتاخذوا الحامض وكتاخذوا منه يعني بعض القطرات اللي هي قليله، كنأكد عليها قطرات اللي هي قليله، وكتحاولوا انكم تحطوها غير على الانف ديالكم، ماشي تدخلوها يعني في الداخل ديال الانف، غير من على برا كتحكوا بها الانف ديالكم. فهكا جميع ديك الميكروبات اللي غادي تكون غتدخل لكم مع الانف ديالكم فهي كتبقى على برا. وكنتمنى ان هاد يعني المعلومات انكم تبارطاجيوها مع الاصدقاء والاهل والاحباب ديالكم. وكنقول لكم الغزالات ديالي انني ما كنسخاش بكم، كنبغي نبقى معكم اطول مده. كنتمنى الدعم ديالكم القناه ديالي والبارطاج. عرفوا بانني كنموت عليكم، كنحماق عليكم، والى حلقه اخرى ان شاء الله.